عمرك سألت نفسك عن العلاج رقم واحد في العالم؟ العلاج اللي لا الأخوة الأطباء ولا الأخوة الأعشابين يعرفوه، واللي إذا عرفته ما أعتقد راح تزور عيادات الأطباء ولا راح تزور محلات العشابين. والمفاجأة أنه هذا العلاج موجود في منزلك وأنت لا تعلم. خليك معنا في هذا الحلقة. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أخوكم الدكتور محمد عبد الجبار من الولايات المتحدة الأمريكية في هذه الحلقة الهامة جدا. خلينا نتعرف على العلاج رقم واحد في العالم لكل الأمراض بدون استثناء. ما هو هذا العلاج؟ وقبل أن تتعرف على هذا العلاج استمع لما راح أقول الآن. قبل 2500 سنة هناك طبيب من أشهر الأطباء ويسمى أبو الطب، أبو قراط اسمه. هذا الطبيب اليوناني قال مقولة تكتب بماء الذهب، قال: ليكن غذاؤك دواؤك وليكن دواؤك غذاؤك. نتقدم بعدها ب 1100 سنة إلى الأمام، يعني قبل 1400 سنة، هناك طبيب من أشهر الأطباء العرب يدعى الحارث بن كلدة. هذا الطبيب أخصائي القلبي الصحابي الجليل رضي الله عنه وارضاه، قال مقولة تكتب أيضا بماء الذهب، قال: المعدة بيت الداء والمكملات الغذائية رأس الدواء. المعدة بيت الداء والفيتامينات والأملاح والمعادن رأس الدواء. المعدة بيت الداء والسبirulina والفطريش رأس الدواء. طيب، المعدة بيت الداء والشلاجيت والمورينجا رأس الدواء. طيب ماذا عن المعدة بيت الداء والحمية رأس الدواء؟ صحيح. وتعرف أخي الحبيب، أشوفك الآن وأعلم أنه أنت تعرف الجواب أخي الحبيب، ولكن للأسف الشديد تبقى تتبع دكاترة اليوتيوب اللي يخليك تصرف مئات وآلاف من الدولارات فقط في شراء المكملات الغذائية، لأنه أقنعوك أخي الحبيب أنه هذه هي رأس الدواء. والحقيقة أخي الحبيب أنه الحارث بن كلدة قبل 1400 سنة كان يفهم أكثر من عندنا، والطبيب أبو قراط اليوناني قبل 2500 سنة كان يفهم أكثر من عندنا، لأنه عرفوا العلاج رقم واحد بالعالم واللي هو الغذاء. الآن أخي الحبيب إذا جمعنا هذه المقولتين راح نطلع بالعلاج رقم واحد. تحدثت عنه في كتاب الطب الحقيقي بأكثر من فصل كامل، لأنه هذه المقولات يكتب عنها كتب كاملة. أخي الحبيب، للأسف الشديد في عالمنا الآن ما يجي هو عكس هذا تماما. كيف؟ كلية الطب لا تدرس أي شيء على الغذاء، على الرغم من أنه هو العلاج رقم واحد في العالم. راح تقول لي كيف؟ راح أقول لك خذ هذه الإحصائيات والدراسات اللي عملناها. دراسة عملت في الولايات المتحدة الأمريكية أخي الحبيب في عام 2010. هذه الدراسة كان الغرض من عندها أن نعرف كم الفترة الزمنية اللي يتحدث بها الطبيب مع كل مريض يزوره عن الغذاء اللي هو العلاج رقم واحد. وكانت الإجابة صادمة أخوان الأحباب، لأنه كانت الفترة الزمنية هي 2 فقط. 1 2. هذا هو اللي ينفق الطبيب معك لو يتكلم معك أصلا عن الغذاء، لأنه راح يكتب لك بالعادة راتشيته ويقول لك خذها، إن نفعتك وما نفعتك تعال زورني مرة ثانية وادفع لي كشفية مرة ثانية، إلا ما رحم الله من الأطباء أصحاب الضمير، وهم كثر إن شاء الله تعالى وفيهم الخير. الدراسة الثانية عملت في أستراليا حتى يشوفون إيش ثقافة الطبيب خريج كلية الطب وعلميته في مجال الغذاء. وهذه الدراسة أخوان الأحباب كانت نتيجتها أنه المواطن العادي اللي يمشي بالشارع يعلم أكثر من الطبيب خريج كلية الطب عن الغذاء أحيانا، وهذه العبارة تم ذكرها نصا في نتيجة الدراسة. الآن أخي الحبيب، ببساطة الحمية قطع مسبب المرض. يعني إيش؟ يجيني المريض للعيادة مصاب بداء السكر، يقطع عنه السكر البسيط وكل الأكل اللي يحتوي على السكر والقمح والخبز والحليب، ويمارس نظام الصيام المتقطع، نخفض وزنه، يشفى من داء السكري. يجيني مريض مصاب بارتفاع ضغط الدم، أقطع عنه القمح وأقطع عنه كل الأشياء اللي سببت الالتهابات في الأوعية الدموية من الداخل، ننزل وزنه، يختفي المرض. يجيني المريض المصاب بكرونز، المصاب بالسيلياك، أقطع عنه القمح ويبدي يأكل أكل فيه مضادات أكسدة، أقطع عنه المعجنات والسكر وغيرها، يشفى من مرضه. هذا ببساطة أخي الحبيب هو العلاج رقم واحد، اللي هو الحمية، قطع مسبب المرض. الجزء الثاني من هذا العلاج واللي قلنا لكم عليه مقولة الطبيب أبو قراط اليوناني، أنه ليكن غذاؤك دواؤك. ببساطة أخي الحبيب، تأكل حتى تعيش، يعني تأكل غذاء فيه قيمة غذائية. الآن أخواني الأحباب، الخبز كما شرحنا لكم في حلقة سابقة، والقمح وهذه الأنواع من الأطعمة لم يعد فيها أي قيمة غذائية، وأصبحت مرض على الإنسان اللي يأكلها، وسببت لنا بأمراض لا حصر لها. لذلك لما تيجي تأكل أخي الحبيب، تأكل خضروات، تأكل فواكه، تأكل لحوم، تأكل كل أنواع الأكل اللي ما يسبب لك التهابات في جسمك، مكسرات، تتجنب زيوت الطبخ، تقطع السكر والقمح وكل منتجاته،
تقطع الحليب لأن شرحنا لكم إيش الحليب وإيش المشكلة اللي صارت معاه، وتأكل أكل مليء بمضادات الأكسدة اللي احنا نسميها الفايتوكيميكالز اللي موجودة كلها في الخضروات والفواكه بالذات الملونة. هذا هو الغذاء اللي يحبه جسمك، وهذا الغذاء اللي راح يكون دواء بالنسبة لك لو تناولته. يعني أتجنب مسبب المرض وأكل الأكل اللي يغذيني ويخليني أشفى من المرض. نقطة، انتهى الكلام. الأخوة الأحباب، عندنا في الولايات المتحدة الأمريكية 15 سبب رئيسي للموت. إذا استبعدنا من عندها الكوفيد واستبعدنا من عندها الحوادث واستبعدنا منها العلاجات الصيدلانية، نعم العلاجات الصيدلانية اللي هي المسبب رقم 1 للموت في الولايات المتحدة الأمريكية، راح يبقى عندنا 12 سبب للوفاة. صدق أو لا تصدق أخي الحبيب، كل هذه الأسباب والأمراض هي بسبب زيادة الطعام، يعني بسبب تناول الطعام، مو بسبب الجوع. قبل 100 سنة أخواني الأحباب كانت الأمراض اللي تفتك بالبشرية وتسبب الوفاة هي أمراض نتيجة قلة الغذاء، مثل الديزنتري، مثل الكوليرا، مثل الإسهال المزمن. الآن أخواني الأحباب مع التطور وانتشار الوجبات السريعة وانتشار المطاعم وانتشار الطعام المعدل وراثيا واللي ما بأي قيمة غذائية، أصبحت الأسباب الرئيسية للموت في كل دول العالم تقريبا ما عدا الدول اللي فيها مجاعات واللي فيها حروب، أصبح السبب الرئيسي للموت هو زيادة الطعام مو نقصان الطعام. لذلك أخواني الأحباب حتى تشفى أخي الحبيب وحتى تعالج نفسك بالعلاج الموجود عندك في بيتك وفي مطبخك، هذا اللي لازم تتعرف عليه وهذا اللي لازم تطبقه إذا أردت أنه تتجنب زيارة الأطباء وزيارة عيادات الأخوة العشابين. الطبيب لما تذهب للأسف الشديد يعطيك علاج صيدلاني يعالجك العرض وما يعالجك المرض، لأنه هو يؤمن، هذا اللي درسه في كلية الطب، أنه العلاج بالعلاجات الصيدلانية. وقلت في كتابي إخواني الأحباب الطب الحقيقي، قلت يوجد نقص فيتامينات، نقص أملاح، نقص معادن في الجسم، ولكن لا يوجد مرض اسمه نقص العلاجات الصيدلانية، لأننا لسنا بحاجة إلى العلاجات الصيدلانية حتى نعيش. الأخ العشاب تذهب إلى عيادته تقول له مصاب بداء السكر، يعطيك أوراق الزيتون أو يعطيك أوراق الليمون وكأنك باندا وكأنك كوالا، ويعطيك خلطات أعشابين لا لها راس ولا لها رجلين وما تعرف حتى مكوناتها ولا لا تسأل إيش مكوناتها، يقول لك هاي سر المهنة. جنب نفسك أخي الحبيب، وفر فلوسك وتعلم الطب صح. الآن أخي الحبيب عرف من خلال خبرة أخوكم في مجال تخصصه ل20 سنة، وأخوكم لله الحمد دكتور بدرجة بروفيسور أخي الحبيب، أنه العلاج أخي الحبيب هو في الحمية أو الغذاء. وكل الأمراض الآن اللي تحصل عندنا بالعالم كله أخي الحبيب، أمراض القلب، السرطانات، أمراض الأوعية الدموية، السكر، ارتفاع ضغط الدم، كلها أمراض بسبب زيادة الغذاء أخي الحبيب. أضرب لك هذا المثال الثاني، لما حصل الجريت ديبريشن اللي هو الكساد العظيم هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، تصوروا الناس انه هؤلاء الناس اللي شهدوا هذه المجاعات راح يموتون مبكرا لانه كانوا ياكلون وجبة واحدة في اليوم. لكن اللي صار انه كان هؤلاء الناس اعمارهم اطول من اعمار الناس الثانيين اللي ما عاشوا في الجريت ديبريشن او الكساد العظيم. لماذا اخي الحبيب؟ لانه اكتشفنا اخي الحبيب انه قلة الطعام تقوي جسمك. الان اخي الحبيب في علم اسمه الابيجيناتيك اللي هو فوق الجينات، هناك عندنا 200 جين مسؤول عن تنظيم جسمك لو أصبت بالجوع الشديد، في حالة الصيام، في حالة الصيام المتقطع، في 200 جين يتفعل في جسمك لتنظيم كل الجسم وحمايتك من الشوارد الحرة وتنظيف جسمك من المعادن الثقيلة وتصحيح كل الأخطاء الجينية في جسمك. ولكن أخي الحبيب لا يوجد ولا جين واحد في جسمك لتنظيم مسألة الشبع الزايد. لذلك لما تأكل أكثر من اللازم، تأكل سكر، كل الجينات الوراثية السيئة تتفعل في جسمك. أحد الأطباء هنا عندي من أساتذة عمل هذه التجربة، جاب الكادر الطبي مالته وهو من أشهر الأطباء في الولايات المتحدة الأمريكية، وعمل لهم كلهم تحليل فظهروا كلهم سليمين وما بهم أي شيء. اتفق معهم أنه يذهبون للبيت في يوم السبت والأحد اللي هي العطلة، عطلة نهاية الأسبوع، ويروحون للمطاعم يأكلون بيتزا، يأكلون آيس كريم، يأكلون سكر، يأكلون منتجات ألبان، بعدين يرجعون يوم الاثنين يعملون تحليل مرة ثانية. لما رجعوا يوم الاثنين كلهم بعد ما عملوا هاي العملة وعملوا تحليل، كلهم طلع عندهم الذئبة الحمراء اللوبوس. كيف؟ لأنه هم جينيا عندهم هذا المرض، ولكن كان الجين نايم بسبب أنه نظامه الغذائي صحي. لما راحوا أكلوا سكر في يومين فقط اتفعل هذا الجين عندهم. لماذا أخوان الأحباب؟ لأن الجسم تسمم وبدت كل الخلايا الخبيثة تنشط فيه وكل الجينات السيئة بدأت تتفاعل عنده. لذلك أخي الحبيب قلت هذا في كتابي الطب الحقيقي، حياتك هي قراراتك. أنت باستطاعتك أنه تحمي نفسك بإذن الله من أمراض المناعة الذاتية فقط عن طريق نظامك الغذائي. أنطيك مثال ثاني، الدكتور اللي شاهدوه أمام هو أحد الأطباء هنا في الولايات المتحدة الأمريكية، عالج بنظام
الصيام المتقطع، دكتور جيسون فونغ اسمه، عالج بنظام الصيام المتقطع 5000 مريض مصاب بداء السكري من النوع الثاني فقط بنظام الصيام المتقطع، يعني تركوا علاجاتهم كاملة. هذا المركز اللي شاهدوه أمامكم أخواني الأحباب لطبيب أمريكي ثاني عمل هذه التجربة، جاب 174 مريض مصاب بضغط الدم، كلهم ياخذون علاجات صيدلانية، عالجهم بنظام صيام الماء، يعني فقط يعطيهم ماء بكميات قليلة وصومهم. منهم من صام أسبوع كامل بدون طعام نهائيا بداخل المركز الصحي وهو يشرف عليهم حتى يتأكد من سلامتهم، ومنهم من صام إلى حد 70 يوم. هناك ناس عندهم قابلية يصومون 70 يوم بدون طعام حسب جيناتهم الوراثية. وفي النهاية أخواني الأحباب بعد نهاية الفترة العلاجية اللي هي 3 أشهر، كل هؤلاء المرضى أخواني الأحباب خرجوا من عيادته ولا واحد منهم يتناول العلاجات الصيدلانية. لماذا؟ لأنه أزال مسبب المرض وشغل قابلية الجسم لتصنيع نفسه. هناك أخي الحبيب سر ذكرته في كتاب الطب الحقيقي وشرحته بالتفصيل، وشرحت كيف نفعل هذه القابلية، قابلية تصليح الجسم لنفسه. الله سبحانه وتعالى أخواني الأحباب من رحمته أعطانا في جسمنا قابلية تصليح الجسم لنفسه، ولكن احنا اخواني الاحباب نوقف ونعطل هذه القابليه، انه لا نتدخل معها وما نخلي اجسامنا تقوم بهذه العمليه. سكر، القمح، تناول الطعام بدون صيام بدون توقف، تناول السناكات والوجبات والحلويات وغيرها، خلت اجسامنا تحير بالمصيبه اللي احنا جعلناها فيها وتنسى شلون تصلح نفسها. اخي الحبيب في نهايه هذه الحلقه حتى تعرف انه العلاج اخي الحبيب هو مو بالمكملات، العلاج موجود في داخل جسمك أخي الحبيب. منظومة الاستشفاء الذاتي شغلها عن طريق الصيام المتقطع، عن طريق قطع مسبب المرض، وعن طريق تناول الغذاء اللي راح يكون لك دواء. واحد الأخوات اللي اختنت كتاب الطب الحقيقي كتبت لي تعليق جميل جدا في موقع أمازون، كتبت لي جزاك الله خير دكتور، فعلا ليكن غذاؤك الدواء قبل أن يكون دواءك هو الغذاء. وكانت المقولة حقيقة تكتب بماء الذهب، لم أفكر فيها من قبل، وهذا بالحقيقة اللي يصير لكل الناس اللي ما يسمع لهذه النصيحة ويظل يأكل ويعيش على مود يأكل، مو يأكل على مود يعيش. بالنهاية للأسف الشديد راح يكون الدواء هو الغذاء مالته، راح يكون شايل كيس الأدوية وياه ويفتر وياه وما يروح. وإن شاء الله تعالى ما توصل لهذه الحالة لا تنسون من اللايك، شير، سبسكرايب قبل ما تغادروا هذه الحلقة. أسئلتكم نجيب عليها إن شاء الله تعالى واستفساراتكم مجانا وبكل راحة بالصدر على صفحتنا على الفيسبوك. والأخوة الراغبين في علاج أمراضهم المزمنة من جذورها على رحب والسعة في العيادة الرقمية. والأخوة اللي اقتنوا كتاب الطب الحقيقي نجيب عن كل أسئلتكم واستفساراتكم في حال وجود أي غموض، وإن شاء الله ماكو غموض، إنه معمول بلغة يفهمها الجميع. لا تنسونا من دعائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.